الآن في غرفة العمليات لبدء عملية التوأم الطفيلي اليمني عايشة. هذه العملية تمثل الإنجاز السعودي رقم 50، ويشارك فيها أكثر من 25 من الكوادر الطبية المتخصصة. هذه الإنجازات المتكررة في مملكة العطاء والإنسانية المملكة العربية السعودية. وتمثل مدى الدعم الكبير الذي يلقاه الفريق الطبي من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله، وولي عهده الأمين صاحب السمو الملك الأمير محمد بن سلمان رعاه الله، وكذلك المتابعة الحثيثة من صاحب السمو الملكي وزير الحرس الوطني، والدعم الكبير الذي يلقاه القطاع الصحي في الحرس الوطني من لدن سموه. العملية والله الحمد انتهت بنجاح، وقامت عايشة بالسلامة، الله إن شاء الله يجعلها دائما صحة وعافية. قامت عايشة بالسلامة، الله إن شاء الله يجعلها دائما صحة وعافية. مبروك نجاح العملية، وإن شاء الله تسعدون بعودتهم لليمن بصحة وعافية. الحمد لله، إحساسي طيب ومرتاح نفسيا، يعني خاصة عندما خرجت من العملية وهي عملية نايحة، ويعني صاحي حتى شعورها يعني مفتح عيونها وكذا، ارتحت نفسيا صراحة.